امتي يا ابو بكر واشدهم في امر الله عمر واصدقهم حياء عثمان واقضاهم علي وفاطمه سيده نساء اهل الجنه والحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه وحمزه وسد الله وسد رسوله اللهم اغفر للعباس وولده مغفره ظاهره وباطنه لا تغادر ذنبا رضوان الله تعالى عليهم اجمعين وعن جميع الصحابه الله الله في اصحابي لا تتخذهم مرضا من بعدي فمن احبهم فبحبي احبهم ومن ابغضهم فببغضي ابغضهم وخير امتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر المسلمين في كل مكان اللهم الف بين المسلمين اللهم الف بين المسلمين اللهم الف بين المسلمين اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم ولي علينا قيامنا ولا تولي علينا بذنوبنا شرارنا عباد الله رحمكم الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون استووا اعتدلوا تراصوا وتقاربوا